تخيل إنك تقرر تستكشف مكان، أو تقرر إنك عاوز تستجم وتستمتع برحلة أنت وأصحابك، لكن تكون الرحلة دي آخر رحلة هتروحها في حياتك كلها، وتكون بعدها ولا عايش ولا ميت. وهو ده اللي حصل في قصة النهاردة الحقيقية بكل حرف فيها. يا رب تعجبكم. بنرحب بكم من تاني في قناتنا المتواضعة عالم غريب. اليوم معانا قصة جديدة من قصصنا المعتادة، القصة حقيقية عن الجن والأشباح والأماكن المسكونة، واقعية على لسان صاحبها الحقيقي. موضوع اليوم موضوع مشوق وغريب ورائع جدا، حيث نقدم لكم هذه القصة الحقيقية. فلذلك ننبه دائما، إذا كنت بتخاف أو أقل من 18 سنة ما تكملش الفيديو. نبدأ القصة الآن. قصتنا بعنوان النداهة. القصة اللي هتقروها دي قصة حقيقية بكل حرف فيها، حصلت بالفعل في سلطنة عمان سنة 2012. حكاية غريبة جدا وعملت ضجة كبيرة في عمان من كتر الغرابة والرعب اللي في القصة. يحكي صاحب القصة ويقول: الحكاية بدأت لما خرج أحمد العمري اللي عمره 16 سنة، وكان راكب عجلته مع 2 صحابه من قريته اللي اسمها قرية العيون. هو كان متعود دايما يخرج مع ال2 دول يلعبوا بالعجلة لحد ما الدنيا تضلم ويرجعوا بيتهم تاني. خرجوا بالعجل هما ال3 وفضلوا يلعبوا ويهزروا لحد ما وصلوا عند جبل اسمه جبل مدر. الجبل ده منتشر عنه حكايات وأساطير من أهل المنطقة إنه جبل مسكون بالجن، وأي حد يدخله ما بيرجعش تاني. أول لما وصل أحمد ووقف هو وأصحابه بعيد عن الجبل، أحمد بص لأصحابه وقال لهم: ده الجبل اللي بيقولوا عليه إنه مسكون بالجن، إيه رأيكم ندخله ونثبت لهم إن كل الحكايات اللي بتتقال عنه إنها تخاريف؟ أول لما قال كده صحاب أحمد اتبدلت تعابير وشهم وسيطر عليهم الخوف، وقالوا له: لا يا أحمد، الجبل فعلا مسكون ومحدش دخله ورجع تاني، احنا لازم نرجع البيت حالا، الدنيا بتضلم ومش هنعرف نرجع واحنا خايفين. رد عليهم أحمد بكل ثقة وتحدي وقال لهم: عايزين ترجعوا انتوا ارجعوا، أنا هدخل وهرجع وهثبت لكم إن مفيش عفاريت ولا جن جوه الجبل. فعلا صحاب أحمد رجعوا لأنهم كانوا خايفين جدا وما عندهمش استعداد
إنهم يدخلوا في مغامرة مش عارفين نتيجتها هتكون إيه عليهم. رجعوا وأحمد دخل الجبل بعجلته وهو في قمة الثقة والتحدي. صحابه الاتنين اتحركوا بالعجل وبعدوا عن نظر أحمد. لما كل واحد رجع بيته محدش فيهم نطق بحرف عن اللي عمله أحمد وقراره المتهور. عدى الوقت ولسه مرجعش، ساعة واتنين ولسه أحمد مرجعش البيت. الساعة دخلت على 11 بالليل ولسه مرجعش، وأهله مش متعودين إنه يتأخر بالشكل ده. راح أبوه يسأل زمايله عنه فقالوا له ما نعرفش عنه حاجة. لكن لما الأب اللي خايف على ابنه زعق فيهم ما لقوش مهرب غير إنهم يقولوا له الحقيقة. وأول ما سمع إن أحمد دخل جبل الجن زي ما مسميينه أهل المنطقة، حرفيا لطم على وشه زي الستات، لأنه عارف الحكايات اللي بتتقال عن الجبل ومحدش دخله ورجع تاني لأهله. الأب وأهل القرية اتجمعوا وكان عددهم حوالي 80 راجل بالمشاعل عشان يدوروا على أحمد. العدد طبعا كان قليل جدا، مستحيل العدد ده يمشط الجبل بالكامل لأنه كبير وفي مناطق صعب إنهم يدخلوها بسهولة. لكنهم راحوا الجبل بالمشاعل وفضلوا يدوروا لحد تاني يوم ومفيش أي أثر ليه غير العجلة اللي لقوها مرمية جوه الجبل. الأب كان متدمر عمال يبكي على فقدان ابنه، والأم كانت نفس الشيء وأكتر. أهل القرية قالوا للأب إنهم مستحيل يدوروا في الجبل كله، وكمان قالوا لازم نبلغ الشرطة، هم هيقدروا يتعاملوا لأنهم أكتر احترافية منهم. فعلا بلغوا الشرطة والشرطة جت بقوة كبيرة وتم تمشيط الجبل، لكنهم ما لقيوش ليه أثر. فهنا الشرطة قالت إن ممكن يكون دخل في كهف أو مغارة وطلع للجهة التانية من الجبل، فجابوا هليكوبتر عشان يتم تمشيط الجبل بالكامل ويمشوا ويمشطوا كمان المناطق اللي في الجهة التانية منه، لكن من غير فايدة. أسبوع كامل بيمشطوا الجبل وفي المناطق اللي حواليه وما لقوش أي أثر لأحمد، فص ملح وداب. فهنا الشرطة استعانت بالجيش العماني وجه أكتر من 150 فرد من الجيش ده بالإضافة لأهل القرية اللي كانوا مشتركين في البحث. فضلوا برضو أسبوع يدوروا والنتيجة إنهم ما لقوش أثر لأحمد. فهنا الشرطة والجيش جابوا قصاص للأثر، وده معناه إن واحد بيكون ليه خبرة في تضاريس الجبل ويقدر يدور على آثار أقدام أي حد ويتتبعها، فيقدر يتابع آثار أقدام الولد اللي اختفى ده. فخدوا قصاص الأثر ده وراحوا بيه عند الموقع اللي لقيوا فيه العجلة وقالوا له شوف لنا أي أثر للولد هنا. القصاص فضل يدور وبعدها قال لهم أحمد لما وقف العجلة نزل منها وتحرك لمسافة وباين إن خطواته كانت سريعة كأنه خايف من شيء. رجع كمان مرة تاني للعجلة بنفس السرعة لكنه ما وصلش للعجلة، يعني قبل ما يوصل للعجلة انقطع أثره. يعني بكل بساطة كان في شيء رفعه عن الأرض فجأة، والأغرب إن مفيش أي أثر لشخص تاني. المعلومة اللي قالها قصاص الأثر خلت عمان كلها تقلق وانتشر الخوف ما بينهم وحصل ضجة كبيرة. الشرطة والجيش انسحبوا وبطلوا يبحثوا على أحمد لأنهم دوروا في كل شبر وملقيوش ليه أي أثر غير العجلة بتاعته. لما أهل أحمد سيطر عليهم اليأس في إنهم يلاقوا ابنهم جابوا شيخ أو راجل صالح زي ما بيقولوا، لكن هو كان دجال. المهم هم جابوا الشيخ ده وراحوا بيه عند موقع الجبل وقالوا له حكاية اختفاء ابنهم. الشيخ ده أو للدقة الدجال ده بدأ يعمل حاجات غريبة، زي مثلا إنه بدأ يقول تعويذ ويتنطط زي المجانين، وفجأة قال لأهل الولد قولوا لي بسرعة اسم ابنكم واسم أمه. أبو الولد قال على اسم ابنهم واسم أمه للدجال، ورجع تاني يقول التعاويذ الغريبة ويتنطط زي المجانين. وبعدها الدجال قال انتم بتدوروا في المكان الغلط، ابنكم مش في الجبل أصلا. الأهل انصدموا من كلام الدجال
فقالوا له ايه الكلام اللي بتقوله ده؟ امال هو فين؟ ده حتى العجلة بتاعته موجودة. واصحابه اتأكدوا ان دخل الجبل. الدجال رد عليهم ابنكم دلوقتي راكب عربية سودة مع مجموعة من اشخاص في المكان الفلاني. ابو احمد بلغ الشرطة طبعا وقال لهم بالمعلومة دي، وان اللي قال الكلام ده راجل صالح او الدجال. الشرطة كانت متعاطفة مع الاهل، فعشان كده راحوا المكان اللي وصفه الدجال وبحثوا عن مواصفات العربية، وفعلا لقيوها. العربية كان فيها 3 أشخاص وولد. الشرطة سألت صحاب العربية وقالت لهم لو معاهم ولد اسمه أحمد واسم أبوه كذا واسم أمه كذا. فعلا الولد كان اسم أبوه العمري واسم أمه كذا. ولما الولد نزل الشرطة سألته انت من قرية اسمها العيون؟ الولد قال لهم لا. الشرطة هنا شكوا ان الولد يكون حد من الناس دي خاطفينه وضربوه وشربوه حاجة. المهم بعتوا للأهل، ولما جم وشافوه اتضح انه مش ابنه. وده معناه ان الدجال قال لمعاونيه من الجن اللي بيساعدوه انهم يدوروا على ولد اسمه احمد العمري واسمه امه كذا. فالجن جاب ولد بنفس المواصفات لكن مش ابنهم. هل الأهل سكتوا على كده؟ لا، ما سكتوش. جابوا دجال تاني وراحوا بيه عند الجبل وعمل نفس اللي عمله الدجال الأولاني. فضل يقول تعاويذ وطلب اسم الولد واسم أبوه واسم أمه. والمرة دي قال الدجال ليهم إن ابنهم موجود في مسقط. مسقط دي مدينة من مدن عمان. وبدأ يحصل تنافس ما بين الدجالين، واللي يقول ابنكم في البلد الفلاني ويدوروا وما يطلعش هو، لحد ما واحد من الدجالين قال لهم ابنكم موجود في مسقط، وبالتحديد في مهرجان مسقط. في الوقت ده أهل أحمد والشرطة نشروا في الصحف إن الولد موجود في مهرجان مسقط. فاللي كانوا حاضرين المهرجان بدأوا يدوروا بنفس المواصفات، لكن اللي لقوه بدأ يفهمهم إنه مش هو اللي بيدوروا عليه، بل كان هو أخو أحمد العمري، مش هو الشخص اللي بيدوروا عليه. ولما الأهل وصلوا فعلا اتضح إنه أخوه كان حاضر مع قرايب للمهرجان، لأن بعد ما اختفى أخوه حالته النفسية كانت سيئة جدا، فحبوا يخرجوه من الحالة دي فأخدوه معاهم للمهرجان. مش كده وبس، بل الدجال بعدها قال لهم شيء أفظع. قال لهم إن أحمد مات واللي قتله أخوه، وقال لهم كمان إن بعد ما قتله رمى جثته في البيارة اللي هي المجال. طبعا الشرطة حجزت أخو أحمد وبدأوا يحققوا معاه، وراحوا للمكان اللي قال عليه الدجال وبحثوا بمعدات وما لقيوش أي أثر لجثة أحمد. فهنا كانت براءة الأخ، وبعدها تم إخلاء سبيله. الأهل ما سكتوش برضه، جابوا دجال تاني، لكن المرة دي الدجال دخل جوه الجبل وغاب 3 ساعات، والأهل كانوا منتظرينه. ولما خرج قال لهم كلام غريب ومرعب جدا. قال لهم ابنكم عايش، لكن بنات الجن خاطفينه، وواحدة من بنات الجن حبت الولد ورافضة ترجعه تاني. هو مربوط بشعرها الطويل جدا وعمال يصرخ. الموضوع هياخد وقت كبير على ما يرجع، ولسه مرجعش أحمد لأهله من ساعة ما اختفى واتخطف من بنات الجن في 2012 إلى وقتنا هذا. وهنا بتنتهي قصتنا. يا رب تكون عجبتكم. لو عجبتكم القصة ما تنسوش تدعموني بالاشتراك في قناة اليوتيوب وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد منا، وشجعونا بكومنت ولايك وشير علشان انزل قصص اكتر واكتر، واعملوا متابعة لصفحة الفيس علشان يوصل لكم كل جديد بننزله على الفيس برضو. ولو حابب تتواصل معانا او ترسل لنا قصتك او تجربتك الغريبة هتلاقي حساب الفيس والانستا والتويتر والتيك توك في صندوق الوصف. وشكرا ليكم.